مع موضوعنا اليوم بنيتشر عن الارغان. صباح الخير مارك. هاي. نحن بنعرف انه في ويل دارغان، 100% زيت الارغان، صح، يلي بنسمعه بالدعايات، بنسمع عنه بالدعايات، بيستعملوه للشامبوان واتسترا. بقى اليوم شو بدك تخبرنا؟ بدنا نتعرف على الشجرة اللي اسمها أرغانية. اوكي. بسموها أركان يعني كمان، بس إنه هي معروفة كثير أرغان بكل اللغات يعني. وهي وحده من الزيوت اللي مثل ما كنت عم تقول يعني هلا كثير ترندي صار لها فتره طويله. رح نتعرف عليها كشجره وكيف بعدين بنحصل على زيت الارغان، هيك بنفهم شوي ليه اوقات هو اغلى من غيره، لانه البروسيس تبعه مطرح ما هو موجود كثير اوقات صعب يعني، وبعده بيشتغل كثير تراديشنال في مطارح صار صناعي. وهو اللي كثير بيستعملوا الاسنشال اويلز. الارغان هو واحد من الزيوت اللي بيستعمل يخلطوا معهم الاسنشال اويلز، بنسميهم يعني الكارير اويل. مشان هيك يعني انه هو والكوكونات وجوجوبا وكثير اويلز، بس هو واحد من الاشهر، وخاصه لما بتصير عم نحكي على كل شيء له علاقه بالجلد او بالشعر، وحتى في استعمالات طبيه لما بناكل زيت الارغان يعني عنده كثير استعمالات. فرح نتعرف عليها كشجره. هيدي الصوره كثير مشهوره، دائما بفرجوك الارغان ودائما بيكون عليه كثير معزه، يعني مثل بهيدي الصوره كثير معروفه هيدي الصوره. واصلا كثير من الارغان اللي نحن بنحصل عليه كزيت بيكون اوريدي اكلوه المعزه، كسروه وتركوا البذره. هيدي بتساعد بالقطف يعني. هلا في منهم هيك منهم هيك. هلا في ناس بيقولوا انه الويل دارغان اللي جاي من ورا المعزه بيكون كاليتي اقل، بس انه هيدي الفكره التراديشنال تبعه. والفواكه تبعه جواته في مثل بتعرفي لما ناكل لوز في هيك لوزه كثير صغيره، هي بتشبه رح نشوف بعد شوي صور. وبعدين رح نحضر موفي لنشوف قد ايه صعبه ناخذ ويل دارغان، لانه مش كثير هينه الخبريه. اولا انه هو موجود ما في تقريبا ارغان غير بالمغرب وبمناطق بس محدده بالمغرب. هلا في مطرح بيقولوا بالجزائر، بس هو اغلبيه الارغان بالعالم بالمغرب موجود. وبعده انه يعني منه موجود وين ما كان. فهيدا اللي بخلي كمان انه يكون الارغان ما كان كثير معروف، بعدين صار جدا معروف يعني. فبالصوره كنا عم بنشوف قد ايه بتطلع بمطارح صحراويه يعني، وفيها تعيش من الساحل لحد علو مرتفع يعني لحد 1500 متر اوقات وهيك. فهي شجره كثير عندها منافع. خشبها في شوك اصلا، مشان هيك اسمها ارغانيا سبينوزا، يعني سبينوزا يعني فيها شوكه. ويعني وعندها منافع كثير. والخشب تبعها خشب كثير قوي يعني، اللي بيستعمل بقصص كثير يعني. حدا بيكون عم بيحكي عن خشب قوي، الارغان هو منهم يعني، مطلوب ومرغوب يعني. فعندها فواكه عم نشوفها قدامنا. هذا الفواكه اللي بيعربشوا المعزيات لياخذوه من فوق للفواكه مثل العناب. ايه بيشبه هيك شوي يعني، حتى لانه فيها شوكه، بس هو شويه طوال من قدام هيك مثل ما عم نشوفه. فهيدا الارغان في بقلبه هول العجوات يعني اللي عم نشوفهم كثير صغار. وهلا اذا حضر الموفي بنحضره بتشوف من العجوه بيطلعوا الزيت؟ من العجوه بس. فرح نحضر موفي هو بالفرنساوي، بنرجع بعدين بنعلق عليه. طويل شوي بس هيك حبيت نفرجي كل اتاباته. اكيد. يلا نحضره. Une grande partie des huiles commercialisées sur le marché aujourd'hui sont fabriquées à partir de noix avalées par les chèvres pour se nourrir de la première peau, puis extraites de leur sel. À la ferme, nous ramassons les noix au pied des arganiers. Chacun des membres de la famille, avec son panier, participe. Phase 2, le séchage. À l'issue de la récolte, les sacs sont vidés sur le toit de la ferme afin que les noix sèchent au soleil jusqu'à obtenir cette couleur brune. C'est alors seulement que le travail peut commencer à la maison. Phase 3, la casse. Les coques sont cassées à la main avec des pierres, d'un geste sec très maîtrisé. C'est à ce moment-là que doit être fait le choix de la fabrication d'une huile alimentaire ou cosmétique. Phase 4, la torréfaction. Seules les noix destinées à la fabrication de l'huile d'argan alimentaire passent par la phase 4. Il s'agit de les faire griller doucement sur le feu. Un délicieux parfum d'argan en torréfaction chatouille les narines dans toutes les pièces de la maison. Pour l'huile cosmétique, les noix passent directement de la phase 3 à la phase 5. Phase 5, le moulin en pierre. Noix blanche crue pour l'huile cosmétique ou noix brune torréfiée pour l'huile alimentaire.
Voici de quoi nourrir le fameux moulin de pierre traditionnel qui sert à fabriquer de l'huile d'argan depuis des générations. Le geste est loin d'être naturel. Technique, énergie et patience sont nécessaires pour obtenir l'extrait d'argan. Phase 6, la réhydratation. La pâte obtenue à la sortie du moulin est réhydratée longuement avec des gestes d'une précision étonnante. Phase 7, la presse. Lorsque la pâte a bien été réhydratée, elle est pressée entre les mains jusqu'à obtenir une pâte à modeler quasiment sèche. Au Maroc, cette pâte est utilisée en soins capillaires à effectuer sur une semaine. Il faut réhydrater la pâte et l'appliquer sur cheveux mouillés, sans shampoing, 3 fois par semaine. Cette pâte est aussi l'une des astuces utilisées par les acteurs du marché de l'huile d'argan pour produire plus. Une fois la pâte réhydratée, elle peut être à nouveau passée au moulin. Dans ce cas, l'huile obtenue est moins pure, évidemment. Phase 8, la mise en bouteille. Résultat de la presse, l'huile nous attend au fond du récipient. Il ne reste plus qu'à la mettre en bouteille. Comme ça, ou comme ça, au choix. La production d'huile d'olive cosmétique est 4 fois... الhuile d'argan بيتاكل؟ وي هلا هو أو العجوة بتتاكل؟ هلا ما كثير بياكلوا العجوه، هي اكثر شيء الزيت تبعه. زيت. هلا الزيت بيستعمل. مضبوط، مستعمل لكثير اساس، يعني رح نحكي عنه مثلا مستعمل للسكري، مستعمل حتى للكانسر، في كثير استعمالات. هلا منهم مثبتين علميا، في دراسات عليهم، بس انه هو اكثر شيء مستعمل كوزماتكس، بس هو ان فات فينا ناكل الزيت اكيد، لانه اللي بياخذوا اسينشال اويلز بحطوا كيف؟ انه لوحده انه مثل الزيوت، يعني مش انه هالشيء كثير طيب، شوي هيك عنده مرونه. بس اذا انتبهت بالفيديو قد ايه البروسس تبعه طويل وكيف غالي 100%، يعني تقريبا مثلا بينباع اوقات ال 30 ملل بتنباع ب 30,000 ب 25,000 يعني. فمنه هالزيت الرخيص، خاصه لما كنا عم ناخذه دائما يعني. ما في معامل بيعملوا بلا في كثير، في عم ببلش يصير في معامل تعمل منهم، بس بعده الارجان تراديسيونيل هو الاكثر ترندي والناس بتنبش عليه، لانه بيعتبروا هلا في ناس اذا بشوفوا الطريقه انه اصلي اكثر من ايه بعده محافظ على حاله هيك. لا بس هيدا ديلام، يعني مثلا هلا زيت الزيتون اذا بعده على المعصره القديمه او مثلا المعصره الجديده، مزبوط. مع انه المعصره الجديده بتعطي ريزلتس بعقده يعني وهيك، بس هلا عم بيتحسن كثير اكثر واكثر. بس انا حبيت فرجي كيف تراديسيونيل معه، انا رحت شفتهم هونيك، فكثير كثير حلو امبرسيونون توصلي على الضيعه. رح فرجيك كم صوره كمان بس لنشوف قد ايه يعني هالشغله هي شغله بتعملها العائله. اذا انتبهت بالصور بعدين تقول كمان ليه غالي هالقد، لانه بدك تقريبا 30 كيلو تعملي لتر بعدين، يعني انه بدها عرفتي انه بدها كثير يعني شغل، فبدك تكسريهم، بدك ترجعي. انتبهتي قد ايه في بروسس طويل، نرجع ناخذ العجوات، نرجع نعملهم مثل بات، نرجع بعدين نعمل منهم زيت، وانه بتاخذ شغل يعني، مش انه شغله هينه. فهول الصور كيف الارجان عاده يعني بيشتغلوا سوا يعني بالضيعه، وبسموه لور دو ماروك، يعني هو الذهب تبع المغرب يعني. اكيد قد ما اكيد شغلتهم اكيد بيتعلموا من هن صغار كيف بيعملوها. هلا اكيد هلا انا اليوم ما عم فوت بالتفاصيل، لما نفوت بالتفاصيل في كذا نوع زيت، في زيت بيور، في زيت اقل، واستعمالاته ولا شو بنستعمل وهيك. بس نقول انه هو تقريبا يعني كثير موصوف للسكري، بياخذون يعني ماشي بياخذوا من الزيت يوميا على فتره 3 اجماع معروفه انه هيك بتستعمل. بيوصفوه كمان لكل شيء له علاقه بالاميونيتي بوستر، بكثير اخبار يعني ما بيخلصوا استعمالات الويل دارجان. بس هو اكثر شيء كمان اللي خلتها تصير هالقد معروفه هو قد ايه هو منيح للبشره. اذا انتبهت بالفيلم قالوا لنا شوي انه هو هيدراتان كمان، كثير بيستعملوه للبشره، بيستعملوه للشعر، البشره الناشفه يعني. هذا اللي خلى انه يكون عنده هالقد الارجان يعني مشهور. ورح ارجع بس قبل ما خلص نحكي عن الارجان، لانه هذا السؤال اجانا شو هو الارجان كيف بيستعمل. ارجع فرجي الصوره اللي هي خلت انه الارجان يكون كثير مشهور، هو صور المازل هيك معربش على الشجر. يعني هذه الصور بتبرم من العالم كله، عم تصور هالمازات بيطلعوا لفوق مع انه في شوك عليه، تا ياخذوا عمليا هالعجوه المحطوطه جوا. هول بالنسبه للارجان. هلا عندي سؤال ثاني اجاني على فيسبوك، هو عن البندوره. نحن جاوبنا شوي عنه، بس نرجع نجاوب اكثر عن الموضوع. ايه ما تعجبي، هول بندوره ستيفاني بيعملوا هيك،
يعني بكون بتعرفي هلا في كثير اشخاص بيزرعوا بوتاجيه عندهم بالبيت وبكونوا ناطرين تيقطفوا البندورات مثل النوازات كانوا وبتصير من تحت هيك مضروبه. هيدي الصوره هي ولا مرض فطري، يعني عم بيقولوا انه رشينا وكل شيء وما مشى الحال، ولا مرض فطري ولا حشرات ولا شيء. هيدي هي نقص بالكالسيوم. يعني هيدي معروفه كثير. البندوره عندها شغلتين كثير اساسيه لازم نتعلمهم نحن وعم نزرعها، لانه هو فأسة. يعني تصور انت تزرع شتله البندوره تنطرها تصير كبيره، عطيت فواكه، اخر شيء بتعطي فواكه 100%. هيدي عندها شغلتين، اول شيء هو عدم الانتظام بالسقايه. يعني نحن لما نكون عم نسقي بندوره ما فينا نسقي اليوم نرجع بكره ونرجع ننطر 4 ايام ننسى 100%. فالبندوره بتحب كثير انتظام بالسقايه. يعني اذا نحن معودين نسقيها مثلا مرتين لنقول بالجماعه بنضل نسقي مرتين، هيدي شغله اساسيه. والشغله الثانيه هو نقص بالكالسيوم. كيف بنعطي؟ بنشتري كومبليمون كالسيوم. كيف نحن بناخذ؟ لا بيجي دواء في بقلبه كالسيوم، يعني في نترات كالسيوم، في كثير ادويه بتنباع فيها كالسيوم بنحط بالارض. بس غير الشغله كمان بدي نقولها كثير مهمه، انه مش تنعقدها بس نفسر، لانه هي هيدي الفكره تبعها. غير انه بحب الانتظام بالكالسيوم، بحب سوري بالسقايه، بحب الكميه كمان تكون ظابطه. يعني كمان ما بقدر اليوم اسقي لتر بكره اسقي 7 لتر، لازم نعودها. ما بتحب ستريس ادريك البندوره. هلا هون الشغله كلاس 100%. هلا الشغله كمان هو انه اللي بيصير اوقات نحن في كثير اشخاص بحطوا كيماوي عشوائيا، يعني حيا لنوع عندنا كيماوي الازرق الفوشيا الالوان بتصير بنحط. اذا الكيماوي اللي حطيناه في كثير في قلبه بوتاسيوم، وهيدا شغله بنعملها لانه لا مش بدر، هو البوتاسيوم هو تيكبر الفواكه معروفه. بس اذا كثير كترنا البوتاسيوم، هو معدن كثير سريع، فبصير يفوت على النبته كثير بسرعه، والنبته ما بقى بتقدر تاخذ الكالسيوم اللي بدها اياها. والكالسيوم اساسي لتعمل النبته جلده، مثل مثلا لما نقول عند الدجاج البيض بده كالسيوم. فهيدا بصير دونك نقص بالكالسيوم. في يكون في عن جد كالسيوم بالتربه وحطينا، بس بسبب كثره البوتاسيوم ما قدرت النبته تاخذهم. هول السيمبتومز هو هيدا الشيء اللي عم نحكي عنه، يعني بالبندوره. فما رح في بقى اكمل هلا اسئله بندوره، لانه عندنا بعد سؤالين بنرجع بنعمل حلقه ثانيه. رح فرجي هيدي الصوره تنقول، لانه كثير عم توصل هلا على الأورتانسيا على الجاردينيا. دائما لازم نراقب بالورقه كيف هي. اذا اكثر شيء الصوره بالاول اللي محطوط عليها اف اللي هو الحديد 100%. هيدا اللي كثير عم بتصير هلا. هو مش انه البلانت بدها فير، هن بنحط حديد تقدر النبته بعدين تاخذ الازوت. يعني هي الفكره انه ميتنا كلسيه، ما في شيء بيقدر يعمل يعني بخفف وطئه الكلس غير الحديد. فاذا بنحط حديد بعدين نرجع نحط ازوت. يعني كثير عم بيسالوني حطينا حديد ما مشى الحال. ما بيمشي الحال، بنحط حديد ما نرجع نحط ازوت. هول الاسئله تبع اليوم. ثانك يو مارك. نرجع بنشوفك نهار الخميس ان الله راد. مشاهدينا وقفه منتابعه سوا لك.